Amis, j'espère que vous allez bien. La première, حيد هادي اخويا باش نبانو مزيان. ما تنخافش من الكاميرا ياك؟ البنات، هاد البنت، البنات. انا كنخاف منها بزاف. ها كتخافي منها بزاف. البنت كتسمعني كنهضر مع الكاميرا، جيت اول مره واحد، ماشي واحد ما تيخافش قدام الكاميرا تيهضر ياك، عادي. المهم تنقدم لكم البانديرا رايدر، ولكن غنغيروا المحتوى اليوم اخوتي. ما غاديش نبقاو في المحتوى ديال les motos، هذا غادي نبقاو في المحتوى ديال الطيران. دابا كما تشوفوا معايا، هذه هي الطياره. الطيارة تبدا من هنايا بطبيعة الحال وتنتمو غاديين ياك وتنجيو لهنا. اجي اخي امين، انا تيركب الصديق ديالي اللي هو هذا، وصلتني عليه الوالدة ديالو اللي تنقول لها من هذا المنبر هذا اخوتي، توجد السميده ما حتى رخيصه. Une autre fois la famille، مرحبا بكم. اليوم معكم البانديراس رايدر في nouvelle expérience. اليوم غادي نطلعوا في الطيارة ولكن بلا ما نقز. هاد الباراشوت انا اللي لابس ماشي باراشوت ديال saut professionnel، mais غير باش نقدر نطلع ك passager في الطياره. كتلبسوا en cas de secours، ها هو كما كتشوفوا. او جيت اليوم اخوتي باش ن accompagner الصديق ديالي اللي غيعيش اول تجربه ديال skydiving tandem، وان شاء الله يدير معنا حتى هو ال formation ونبداو نقزو مجموعين. Alors اخوتي، حنا جينا لواحد la zone هنايا فين غادي نتسناو الطيارة ديالنا تجي. العشير راه هو تيتسنانا. وبالنسبة للناس اللي باغيين يعيشوا هذه التجربه، اليوم غادي نحاول ندير واحد la vidéo اللي غادي تلخص هذوك الاسئلة اللي غادي يكونوا عندكم نهار تكونوا جايين. خليكم معايا ما تزابيوش. Donc كما قلت لكم الخوت، اليوم غنحاولوا نلخصوا عليكم كاع داكشي اللي كتبغيو تعرفوه قبل ما تجربوا ال tandem. اليوم معايا عشيري امين. اجي اخي امين. ها هو كاين شوية الخلعة اخي امين. لا، ما كاينش الخلعه. ها؟ ما كاينش الخلعه. قولوا كان، قولوا كان. لا، ما قول كايناش للدراري. ها ما كايناش الخلعه، كيقول ما كايناش الخلعه، ولكن كاينة الخلعة الشمس. كاينه داخليه. لا تيتحل شم ديال الطياره. شم ماشي دابا. شم ريحتك. لا. أخي. تيتحل الباب ديال الطياره. ما نعرف. Alors اخوتي، امين اول مرة غيعيش معنا التجربه. Donc بالنسبة للناس اخوتي اللي بغاو يجربوا، المهم ما يكونوش مرض بشي امراض اللي بحال القلب، بحال شي حد اللي عنده la phobie من العلاوه كيغيب. عندي. حتى هي عندك اخويا؟ القلب لا. عندك كلشي اخويا. عندي كلشي. Alors انا خوتي تنقول لكم، الناس اللي في صحة جيدة راه يقدروا يجربوها، وحتى الناس اللي عندهم امراض طفيفة راه ماشي مشكل، غير ما تكونش شي حاجة grave وراه تقدروا تعيشوا تجربه عادي. هذه وقعت لي حتى انا. هذيك نيت نص. هذيك اخي، حتى انا واحد النهار طحت لهاد الجهه. عادي عادي اخوتي. واحد الدري نزل دابا كيدير ال formation، ما جرش الباراشوت ديالو في الوقيته، donc طاح واحد الطيحه شوية خايبه، mais عادي اخوتي، ça arrive في ال début، ديما ديما تيوقع هادشي اخوتي. كتقدر بعض المرات تنزل شي نزله وتبرزط مع الريح ولا يطرى لك شي مشكل هكا، donc عادي، ماشي شي حاجه، ça arrive، وان شاء الله مع المحاولة كتجي اي حاجه. انا خوتي العام الجاي عاد غادي نجي نكمل les sauts ديالي، ولا بغيتو تجيو معايا اخوتي مرحبا بكم. كالعادة البانديراس رايدر كيقول لكم مرحبا ب la famille. صيفطوا لي message في الانستغرام ولا فيسبوك. اليوم معنا ايمن. جهاد، لاباس؟ احسن moniteur في العالم. ها هو أيمن. احسن moniteur في العالم. خوتي، باش نقول لكم واحد القضيه. لا شي لا شي. شحال انت الكاميرا؟ لا اخويا، كمل كمل. هاد السيد هو اللي بلاني اول مرة غادي نجي لهاد ال drop zone، هو اللي حببني في الهوايه. باراشوت. تقولوا الهوايه. الهوايه. Alors هو اللي حببني اخوتي في هاد الهوايه. طلعنا للطياره، sympathisينا ensemble، ضحك معايا كذا. واش كتفيلمي؟ كنفيلمي اصاحبي، راه ما كتبان. كتعيش بالحمر. ودي واش هادشي الناس صافي، راه صافي، تصوروا صافي، اصاحبي. صافي، الله صافي، يهديك. صافي، الناس راه وصلوا. باقي قديم انا. باقي قديم. Alors اخوتي، مرحبا بكم. جاو زعما الا جيتو معنا راه الجو غادي يعجبكم بزاف. داكشي sympa vraiment، غيطربكم ديال المعقول. كما قلت لكم، اليوم غادي نديرو واحد test ride، واحد test ride اللي ماشي انا اللي غنديرو، انا غنديرو غير بعينيا. Test ride ديال واحد الطيارة سميتها البيلاتوس. خليكم معايا، غادي نتعرفوا عليها en plein détail وتشوفوا كيفاش كتخدم الطيارة من الطلوع حتى الهبوط. وهاد المرة غادي تعيشوا معايا واحد l'expérience اللي spéciale. الدراري اللي كيتفرجوا فيا من شحال هادي ما عمرهم عاشوا معايا الهبطه ديال الطياره. ديما كتعيشوا معايا les sauts فاش كنقز ولا ملي كنكون طالع. دابا غنشوفوا حتى الطيارة فاش كتبغي تهبط. وغنعيشوا الاجواء. اذا عجبكم اخوتي هذا المحتوى وبغيتوني مرة مرة نبدا ندير des expériences اللي بعدين شوية على العالم ديال la moto ولكن ممتعين، ما نساوش اخوتي ال like، هكا غادي تدعموا المحتوى وغادي تقولوا لي vraiment باللي راكم باغيين هاد الحوايج يطراو في les commentaires. واللي عنده شي سؤال ما يترددش يسول، مرحبا. الطيارة ديالنا اخوتي ها هي جات، غنتسناوها stationner باش هكا نطلعوا. سير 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 سير، on bouge on bouge on bouge، allez allez allez. Allô? Ça va? Là? Je m'amène ici, ok. كندير السنطة. Alors اخوتي هاد ال ceinture ضرورية. OK. السبرديله كتسلق واحد شي شوية. غنديرو اليوم اخوتي ال test ride ديال Pilatus. ايمن ça va، غنديرو test ride ديال Pilatus اليوم. خويا هو ال pilote اخويا، انا كنعرف نسوق ال CBR. Impeccable. Marocain, salut parachutiste. Déjà monté en avion ou pas? Hein? C'est la première fois en avion? Non, j'ai fait déjà la formation. J'ai fait le bac. Déjà descendu en pilote? Ouais, j'ai déjà descendu en Pilatus. C'est mon 10e fois en Pilatus. J'amuse, juste j'amuse maintenant. Je suis avec un ami, je suis en train de s'amuser, de balader un petit peu. Est-ce que ça va pas déranger? بيلوط كيسولني واش اول مرة كنطلع، قلت له راه déjà، حيتاش ما كانش هو العام اللي فات هنا. راه ماشي اول expérience ليا، راني déjà نقزت بزاف ديال المرات. يلا امين امين سلامة. اوه Allez, allez, on y va. Allez, bye bye. عرفتي داير بينا واحد البزاف. C'est le seul avion qui a le droit de faire ce tour. دراري، هذه هي الطيارة الوحيدة اللي عندها الحق دير هاد الخدمة هذه بحال هكا. في عالم الطيران ما كاين حتى شي طيارة اللي تقدر تنزل بحال هكا. كنحسبوا الدنيا مزيرين. ها هو شنو كاين là. Là c'est bien. OK، تقدر حتى شي طيارة خوتي الا تنزل بحال هكا. كنحس الدنيا تسوقو vraiment كنمشي. On amuse, on amuse. دراري، الطيران شي حاجة اللي خاصكم تجربوها كاملين، وخصوصا le saut parachute، شي حاجة اللي ما يمكنش، vraiment هربانه. الا بغيتو les détails على هذا الموضوع، ما تنساوش اخوتي تصيفطوا لي message في انستغرام، فيسبوك، يوتيوب، مرحبا. والعام الجاي، اليوم اخر نهار غتعيشوا معنا هذا ال plan هذا. العام الجاي اللي بغى مرحبا به. حنا راه قربنا للارض وغادي ننزلوا وشوفوا امين كيبقى في هاد النزله هادي، بقاو عليه بالضحك شوية. C'est vraiment amusant. والله. J'ai jamais vécu la sensation. Pardon? J'ai jamais vu la sensation de la descente de l'avion. Tu m'as dit que tu l'avais fait 10 fois. Ouais, j'ai fait 10 fois, mais j'ai fait pas avec l'avion, je saute. Ah. J'ai fait le bac du parachutiste. Donc c'est la première fois que je descends en avion. هذه أول مرة خوتي كنعيش النزلة ديال الطيارة، ديما كنقص. على على. احنا خوتي دابا في الأرض. واحد الاحساس اخوتي كيتفرقع ديال الادرينالين ملي يلاه كتلاح، هربان. انا نسول عليه امين وغادي يوصفوا لكم لاول مرة كتعيشوا، وصراحة صعيب توصفوا. داكشي علاش كنبغي نسول الناس اللي كيعيشوا اول مرة. خليكم معايا احنا نشوف. Hop là. ايوا دابا ننزلوا. ممتع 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 هادشي اخوتي. اقل ما يقال شعور ممتع جدا. Alors نمشيو اخوتي عند امين باش نسولوه على كيفاش جا الاحساس. اخي ايمن، تبارك الله عليك. غنتشوفوا مع 12 ولا الا تحركت غنتسالموا صافي، sinon راه لا بتي الرباط راك عارف. تحياتي. هذا ايمن عشيري moniteur، صراحة الدري هو اللي حببني في ال parachutisme. اول مرة حتى انا كنت جيت يعني passager، راكم عارفين tandem، donc خلانا نحسوا بواحد الاحساس زوين تجاه هاد la passion هادي، وهادشي هو اللي خلانا نرجعوا كل مرة. famille، وصلنا عند امين. ها هو خويا امين. Oui. كاول مرة كتنقز باش كتحس، وصف لينا الاحساس ديالك. واعر، باقي ما متيقش راني جالس دابا. ما متيقش راك في الارض. كنقول غنهبط لتحت ولا شي حاجه. تبغي تعاودها؟ Bien sûr غنعاودها. تبغي تعاود تعيش شي expérience راسك، تنقز راسك؟ Bien sûr غادي نعاودها. ها غادي c'est sûr. نعاودها، oui. هذا خوتي كان l'avis ديال امين، وانصحكم صراحة تجربوها، vraiment تخرجوا من واحد ال comfort zone اللي هربان شداكم ديال ال comfort zone هي الارض. هي الارض ياك. غتخرجوا من ال gravité اخوتي. معنا خوتي واحد الانسة هنايا، جهاد ياك سميتك؟ جهاد ما باغاش تبان، خايفة من العين فهمتي، تيتيز تيتيز بزاف فهمتي، راكم عارفين اخوتي كتخاف من ياك يضربوها كي جاتك تنقيزه؟ اش غنقول لك؟ لا توصل. بحال قال امين حيت كتحس بالدوخه. Mais c'est surtout دوك les virages اللي كتحس براسك. Les virages واعرين ياك؟ Les virages. فاش كتبدا الدور. Mais ça c'est صراحة sensation de malade. يتشوف. خصني نعاود مرة اخرى، بحال شي دوزه الدراري، بحال كتضرب شي لعبه وكيسالي لك داكشي وكتخرج كتبغي تقلب على ال dealer فهمتي. هادشي تيوقع لك دابا في ال parachutisme. ايوا الدراري، كانت هذه الحلقة ديال اليوم، expérience ديال tandem parachutisme. مرحبا بكم، ما تنساوش like، des commentaires زوينين خايبين كيف ما بغيتو، خذوا راحتكم راكم عارفين. واللي بغى خوتي يجي يجرب يصيفط لي message، وال like الى عجبكم المحتوى وبغيتو تساندوه يطلع للناس اخرين. مرحبا بكم، كان معكم بانديراس رايدر، ونتلاقاو في شي test ride ولا في شي vidéo expérience جديده. مرحبا.